شعاتبت؟ والله على كل غلطة تغلطها ويا انسان تطي على الاقل وقتك. تطي اهتمام ومحبة زايدة واحترام زايد. تعاتب تقول يا اخي انا والله ما استحق هيك شيء، ليش هيك صار؟ فتتمنى قلبك تلوحه حتى الشلعه. اوف. اي والله حتى لا يحن. هي قصيدة تقول: يا قلبي بعد لي شور ما خليك، وكل ما يخطر ببالك تحن اجويك، قل لي حصلت من فتحت لك باب، تجي تختار وين الونسته يبكيك. يا اخي اقول لك يوجعوني وحضرتك تشتاق، لا وين المحنة الزايدة توديك.